فاش ما كيبقاوش عندك الفلوس بنادم كيتبدل عليك. مولف كتعاون هذا، تدور مع هذا، توقف مع هذا، ولكن نهار تحبس هذاك الشيء اللي مولف كديرو ونهار تحبس هذوك الفلوس اللي كتعطي، بنادم كيتبدل عليك، كيقول عليك انت يا سقرام، انت يا تبدلتي، انت يا وليتي كتحاسب. فهنا فين كتعرف واش هذاك الشخص فعلا كان باغيك اللي كنتايا والجوهر ديالك، ولا كان باغي غير هذا الشيء اللي كنت يربح من عندك. صعيب انك دير الغربال، صعيب انك تشوف الناس اللي كانوا قراب ليك مع الاول ازمة ما كتلقاهمش. وفاش كتكون ازمة ديال الفلوس وازمة ماليه كتكون الصعوبة بحال كدوبل، كتولي ما حيلتك انك تفك مشاكل ديال الفلوس اللي عندك، ما حيلتك انك تستوعب وتفهم ان الناس كانوا معاك غير على قبل الفليسات. فهاداك الشيء علاش يستحسن ان من الاول الانسان يدير الغربال، من الاول فاش يتعامل مع شخص اخر يتعامل معاه بالفلوس ولا بلا فلوس. دير الغربال بخاطرك. c'est vrai que تقدر دير الغربال ويمشيو الناس من حياتك، ولكن اللي اكيد انك غادي تربح راسك، وهذه اهم شيء، ان الانسان يربح راسو وعمرو يتسنى القيمة ديالو عند ناس اخرين. فدير الغربال قبل ما ديروا لك الحياة. تعامل مع الناس بالفلوس وبلا فلوس، واللي بغاك غيبغيك كيف نتايا، بفلوسك وبلا فلوس.